صباح الخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة على قناة اميره تيفي. ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل بصحة جيدة. كما راكم تشوفوا بديت لكم la vidéo بهذه الاجواء الرائعة الممطره البارده الشتوية اللي توحشناها، اللهم صيبا نافعا يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم une vidéo فيها كلش. هنايا كما راكم تشوفوا نوض صباح، voilà. الحاجة الاولانية كي نوض اللي نديرها هي نفتح الطاقة. لا بغى يكون يصب الثلج نفتح الطاقة، ما نقدرش ما نفتحش طاقة، يا لو كان نفتحها 10 دقائق ونعاود نغلقها. enfin انا ماشي le genre نفتح 10 دقائق، نفتح واحد نص ساعة ولا اكثر، ومن بعد ما نكمل كاع شغلي نعاود نغلقها. لازم نبدل الهواء اللي يكون في la chambre. لا بغى يكون البرد هذاك اللي ما تقدريش تحمليه، انا نفتح الطاقة. قولوا لي في les commentaires شكون كيما انا. ومن بعد رحت نسقهوى، je prends le petit déj تاعي كيما راكم تشوفوا. من بعد directement لبست حوايجي وخرجت. هنايا كنت راحة نكوموندي une tarte d'anniversaire. هكذايا كانت شتا وكامل، en plus de ça كان عندي بزاف خدمة هاد la semaine، ما قدرتش نريح ونخدم une tarte شابه هكا. donc c'était l'anniversaire de ma mère. voilà، كيما راكم تشوفوا هذا واش صبت، يعني صبت الاخرانية، الاخرين لقيتهم كاع réservés. enfin لقيت هادي، قلت معليش خير ما نولي بيديا فارغين. donc je profite l'occasion وشريت لها هادي وجيت للدار. ومن بعد البنات كيما راكم تشوفوا هنايا كان الشتا والبرد، رحت ندير اللوبيا، كنت déjà شمختها la veille. هنايا البنات انا كيفاش ندير اللوبيا، كنت déjà درت لكم une recette تاع اللوبيا، نعاودها لكم هنا vite fait. هنا كنت شمخت اللوبيا ومن بعد درت لها الماء juste qu'il faut على حساب la quantité تاع اللوبيا تاعنا، نغلق عليها في la cocotte وما ندير لها والو، ونحطها على نار تكون متوسطه، ومن بعد نروح نوجد الدرسه ديالي. donc voilà، كيما راكم تشوفوا درت الثوم، ندير فلفل الكحل، ندير كمون اللي لازم، وندير الملح وفلفل دريس، ومن بعد تيك ندرسهم كامل بالمهراز مع الاخر باش نزيد العكري يكون حميمر وحلو. donc اللوبيا تاعنا كيما راكم تشوفوا بعد ما تحلوها تلقاوها دارت هذوك الرغاوي، تنحوهم لها خاطرش هذوك عبارة عن غازات. ومن بعد البنات ديروا لها طوماطيش تاع الحب وديروا لها طوماطيش تاع البطاطا والزيت وتخلوها تكمل الطيب، من بعد ترموا لها هاد الدرسه. voilà، ومن بعد البنات كيما راكم تشوفوا هنايا جيت نكمل الماعن اللي ما يخلصوش، الماعن ما يخلصوش هكذا، غسلتهم vite fait، نقيت le plan de travail تاعي، ومن بعد شفت باللي الماء كاين في العين parce que حنا عندنا problème هذا تاع الماء من داك يروح لنا. donc كيما راكم تشوفوا هنايا درت une machine، غسلت هكذا الحوايج. وهنايا كنا بالجمعة. donc كيما راكم تشوفوا يعني غسلت هكا واش كان عندي، درت la machine تاعي ريغليتها، دوك نوري لكم. درتها programme normal 45 minutes و rinçage normal و lavage normal تانيت، درتها silencieux باش ما تصرعنيش كي تكون تعصر. ومن بعد رحت كملت واش كان عندي. donc voilà، يعني من بعد ما خرجت رحت نجري جبت هذيك la tarte، ومن بعد عاودت وليت للدار. هنا كانت صحات شوية، donc نشرت الحوايج نفضهم bien الريح. نحب انا كي يكون هكا الريح ينفضهم très très bien، يعني ما يبقاوش وهما منشورين، نحيهم ومن بعد نطبقهم. voilà، هنا نشرت واش كان كاين الحوايج. après رحت للتسياق، كيما راكم تشوفوا قاعدتك الشغل تاع الجمعة ما يخلاش. كيما راكم تشوفوا malgré tout نخدمو durant la semaine، mais بصح الشغل تاع الجمعة c'est spécial. donc voilà، من هذا المنبر نقول لكامل المتتبعات اللي عم يشوفوا فيا جدد، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله les vidéos كامل يعجبوكم ويفيدوكم. donc ما تنساوش ديروا les j'aime وتدخلوا les commentaires وتبارطاجيو لي la vidéo مع صحاباتكم هكايا باش تكبر العائلة ديالنا، ونشكركم كامل اللي راكم تدعموا فيا. donc ان شاء الله ما تنساوش تجوني على انستغرام اللي راني بارطاجي معكم les stories ويومياتي كامل فيه. donc الانستغرام تاعي حنخليه لكم هنا هاوليك، en plus حنزيد نخليه لكم في صندوق الوصف. لتحت في la barre d'informations. اللي ما تعرفش وشنو صندوق الوصف، صندوق الوصف تضغطي على عنوان la vidéo يخرجوا لك الروابط، عبزي عليهم تلقاي روحك في الانستغرام. وهنا درت سورة الكهف. أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن. كيما سمعتوا هذيك التلاوة الطيبة العطيره. donc voilà، درت سورة الكهف وزدت لها، ومن بعد ما كملت شغلي رحت نقرا سورة الكهف في المصحف كيما راكم تشوفوا. ما نساوش نقراو سورة الكهف اللي تنورنا ما بين الجمعتين، دائما نسمعوها ونقراوها بالجمعة. voilà كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ما كملت وغلقت التواقي وكلش، درت بخور كيما راكم تشوفوا مع هذيك الشتا اللي كانت تتصاب والبروده وال calme والاجواء الشتوية هذيك العفوية، مع اللي تدفي الدار وديري هكا بخور كامل، تريحي اعصابك بكوب تاع الشاي ولا القهوة، وهذا ما كان. ومن بعد هنا البنات جيت درت free place في la télé كيما راكم تشوفوا رانا كاع نديروها. donc شغل تكالميك، voilà تكالميك c'est douce voilà. ومن بعد طابت لي اللوبيا تاعي، جيت نسقيها قدامكم شوفوا كيفاش جات خاطره وجات بنينه الله يبارك، جات ما شاء الله. سيو la recette كيما مديتها لكم، ان شاء الله تعجبكم. ومن بعد البنات كيما راكم تشوفوا درت معاها bien sûr une assiette تاع la salade فهاد الشتا هذا واش يليق. وكانوا عندي حبيبات تاع البوراك هكا في ال congélateur، قلت جبتهم قليتهم معاها. donc voilà، شهيتكم في الجنة، شهيتكم في الصحة ان شاء الله. اللي عجبتها la recette pourquoi pas تروح ديرها. ومن بعد البنات درنا لماما l'anniversaire، يعني surprise هكايا بيناتنا. هذا ما كان انا وخاوتي وبابا، غنينا لها ومدينا لها les petits cadeaux، وربي يطول في عمرها ان شاء الله ويخلي لكم كامل الناس اللي عزاز عليكم في هذا العام الجديد ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والخير. ونقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.